ما تزيد. اللي موالف المحال من الصغر طول عمره نار ثقيل. خلوني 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 نمضي على رايي، خلوني خلوني خلوني. ديري تحتاجي la réquisition تاع ورا ال commandant، commandant. عمر. سمعتي مدام؟ خدمي له. خدمي كاع عندي construction هذا، كاع اللي بيع هذيك راني نشوف فيها هاد الصفرة، هاد الصفرة الجديدة ردميها لي، وانتم normalement كي بدا تخبروا، كي بدا قول لي ها راكم دايرين كيما هاك ما occupé ولا حي حي هذا occupé. وين قديمة؟ لا لا قديمة، لا. خدميها خدميها، même هذيك تاعو قولي له لو كان ما تجيش نهدم لك même الاخرى، parce que même الاخرى راه داريها sans autorisation. ورا ال commandant. هذه درك من بعد l'APC وراه ال maire رئيس بلديه. عندك الطيب انت. عياك شوفي on va faire un arrêté دير un arrêté de démolition. راه باين قلبك معمر، راه باين ما عندك ما تزيد.